كي تسمع بواحد عنده برشا فلوس ورغم هذاك انتحر، نتصور يمشي في مخك تقول لي مثلا باز هذاك ماهوش فرحان هو ومرته، باز صغير وعايقه، باز عنده مرض نفسي، باز عنده برشا مشاكل في الخدمة ومهدد بالسقوط لين كثرت عليه stress اللي انتحر. اليوم باش نحكي لك حكاية وين ما فما حتى سبب من هذوما، رغم اللي واحد لاباس عليه، غني، معناها غني برشا، سيد عنده شركات ناجحة مش normal، رغم هذاك السيد هذا يقتل روحه. باهي، فما détail لازمك تعرفه، انه السيد هذايا الفلوس نتاعو كل نتاع بوه، بوه اللي عامل الشركات هذه، بوه اللي باني هالامبراطوريه الكبيرة هذه. جاي حب يعمل كيما بوه، حب حتى هو يعمل حاجات ويدخل الفلوس كيما بوه، يوري يقول حتى انا تفرج نجم حتى انا نعمل الفلوس. اما apparemment ما كانش ينجم، apparemment فشل برشا مرات. المفيد، الفكرة شنو؟ انه الفلوس هذيك ولات تحسوا بالذنب، ال situation اللي ولا يعيش فيها ولات كيما الحبس نتاعو وما نجمش يخرج منها، ما نجمش يثبت روحه. كثرت عليه الحكايات، سيد عمل لك قال خلينا نوفي هالمعاناة هذه، خويا نحب كل شيء يوفى، ومشي يقتل روحه. شد فرد هكا بالرسمي، معناتها انتحر هكاك، حط فرد في فمه وتيرا على روحه.